أهلا وسهلا فيكم بحلقة جديدة من برنامج تشويش واضح. يوم الأربعاء الماضي طلع الكائن البرتقالي وحكى that it is time to officially recognize Jerusalem. لا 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 لا، وأخيرا سقط القناع. It is time to officially recognize Jerusalem as the capital of Israel. لا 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 يا جماعة، لا، شكلكم فهمتونا غلط. سقط القناع هاي مجازية، أنا قاعد بحكي بشكل مجازي يا جماعة الخير. بدكم تعملوا لنا أزمة دبلوماسية مع لا مش هيك قصدي. هاي تستخدم في عالم الفن والثقافة، إنه سقط القناع، ظهر الشيء على حقيقته، لأنه مستحيل مستحيل حد حمار يتخذ هيك قرار. أليس من يتخذ هيك قرار يكون على قولتهم دم؟ أم هو دونالد ترامب؟ هل دونالد ترامب أخرق، أمرق، أزرق، أم هو برتقالي بشعر هملالي؟ البرتقالة يأتيكم في الأوقات التالية. يعني هسه اعتراف أمريكا بأنه القدس عاصمة إسرائيل إشي جديد علينا؟ ونقل السفارة من تل أبيب للقدس إشي إحنا ما كنا عارفين عنه، وعشان هيك إحنا انصدمنا؟ Jerusalem is still the capital of Israel and must remain an undivided city accessible to all. As soon as I take office, I will begin the process of moving the United States ambassador to the city of Israel. I continue to say that Jerusalem will be the capital of Israel, and I have said that before and I will say it again. And Jerusalem will remain the capital of Israel, and it must remain undivided. We will move the American embassy to the eternal capital of the Jewish people, Jerusalem. ومعنا المحلل النفسي عشان يشرح لنا أكثر عن حالة الصدمة اللي إحنا عشنا فيها. أهلا وسهلا فيك. أهلين يا معاذ. مرتاح إن شاء الله، أمورك تمام. أستاذ الكريم، زي ما بتعرف إنه من سنة 92 وأمريكا بتوعد بالكيان الصهيوني بالاعتراف وبنقل السفارة، بداية ببيل كلينتون واشرب ميته، مرورا ببوش الطش، ما بننسى حبيبنا أبو سمرة، وبالنهاية إجا ترامب البمب وطقعها وحكى. سؤالي، إحنا وين كنا؟ نايمين يا معاذ. شو؟ كنا نايمين. لا نايمين يعني مش معقول 26 سنة وإحنا نايمين. معاذ صرنا 60 سنة نايمين، وقفت على آخر 26 سنة. يعني صراحة في منطق بكلامك. بعيدا عن النوم، معقول بكل هاي الفترة ما توقعنا أو ما فكرتوا إنه جد ممكن يجي حدا يحكي ويصرح هذا التصريح؟ يعني ما خطر لكم؟ بس معاذ، كان لنا عشم بأمريكا، بس لم تزبط معنا، وانت عارف عمرهم ما صدقوا معنا وواقفين جنبنا إلى جنب مع إسرائيل. صحيح صحيح. ولسه في لنا عشم مع أمريكا، وزي ما انت عارف أمريكا شيكابيكا. شو؟ ايش؟ امريكا شيكابيكا؟ امريكا شيكابيكا ولحمه يعني همبرجر، وزحمه يا دنيا زحمه.